وإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك صل وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك صل وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك صل وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك صل وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك صل وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، اللهم يا دافع البليات، يا دافع البليات، اللهم يا كافي المهمات، يا كافي المهمات، اللهم يا حل المشكلات، يا حل المشكلات، اللهم يا رفيع الدرجات، يا رفيع الدرجات، اللهم يا شافي المرضى، يا شافي المرضى، اللهم يا خير الناصرين، يا خير الناصرين، اللهم يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات، اللهم آمين آمين آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحكم إلا لله.